مرحبا بكم في هذا المقر المتواضع. وفي الوقت نفسه كنرحبوا بأحد أبناء هذا الوطن، أبناء هذا الإقليم، اللي هو السي محمد عليوات. كنرحبوا به الالتحاق ديال حزب الاستقلال. السي محمد عليوات رجل خير، مستثمر، وكذلك فاعل في قبيلته وفي دواره، من الأوائل اللي انطلقوا في العمل الجمعوي وأسسوا جمعية، و2012 داروا طريق ديال الكودرون داروها بفلوسهم، ما دارتهمش الدولة، يستحقوا التحية. كنفتخروا بهاد الناس، أبناء هذا الإقليم، أبناء الريف، اللي صلتهم لم تنقطع مع الوطن ديالهم، رغم أنه استقرار ديالهم هو خارج الوطن. اليوم احنا بالنسبة هذا اللقاء ولقاء تيخص الذكرى ديال ثورة الشعب، ذكرى ديال عيد الشباب لانسجامه مع 2021. حنا حزب الاستقلال ماشي حزب ديال المناسبات. هذا المقر طيلة السنة كيعرف أنشطة، ماشي هاد السنة فقط، من نهار تفتح هذا المقر وهو الأنشطة دائما فيه بالمناسبة أو بالمناسبة، بمعنى حنا حزب فاعل له قواعد، له هياكل، يعمل مع المواطنين طول السنة، وليس دكانا سياسيا يفتح أبوابه فقط إبان الفترة الانتخابية بين الحزبيات والسوق العمل. هذا ما يميز حزب الاستقلال. ومن تيقول بأنه يميز حزب الاستقلال لأنه حزب الاستقلال ماشي حزب ديال اليوم، ماشي تولد ولادة قيصرية جاو خلقوه. حزب الاستقلال الوطنيين، حزب اللي عنده أكثر من 80 سنة. لو كان حزب اللي ما كيخدمش الوطن كان كيما الأحزاب الإدارية اللي خلقت الإدارة، كان مات شحال هادي، كيما الأحزاب اللي خلقت الإدارة حاليا وغادي يموتوا في المستقبل، لأن علاش ما عندهمش استمرارية، ما عندهمش التصاق بالمواطن والمواطن. ذكرى ديال ثورة الملك والشعب فقط للذكرى هي بالضبط في تاريخ 20 غشت 1953. هنا المغرب لم يخضع للاحتلال، ما كانش مستعمر بالدارجة، كان خاضع للحماية. منطقة خاضعة للحماية الفرنسية، منطقة خاضعة للحماية الإسبانية، ولم يكن بلدا محتلا. الحركة الوطنية قدمت الوثيقة ديال الاستقلال في 11 في 1947 اعتقد، ما خرجتش 44 ما خرجتش الذاكره. شكون قدمها؟ قدمها شباب مغاربه متعلمين، كانوا في القرويين، كانوا في الجامعات، كانوا فقهاء، هما اللي قدموا هذه الوثيقه. وكان منهم ثلة كبيرة من مؤسسي حزب الاستقلال. بمعنى اللي كنهضروا على الحركة الوطنية راه ما كنتحدثوش فقط على حزب ديال وليدة اليوم، ديال الحزب اللي ساهم في الحركة الوطنية. في 53 اش غادي يوقع بالضبط؟ انه السلطات الإسبانية الفرنسية حاولت تضغط على السلطان، لأنه في ذيك الوقت محمد الخامس رحمه الله لم يكن ملكا، كان يسمى بالسلطان. السلطات الفرنسية حاولت تضغط على السلطان باش يخضع لها ويدير تدابير لفائدتها ضدا عن الحركة الوطنية وضدا عن الشباب اللي كان كيطالب بإجلاء وإنهاء الحماية. محمد الخامس لم يخضع، فأجداد فرنسا نفاتوا المدغشقر.
هذه الواقعة هذه اش دارت؟ انه شعلت دوك الشباب المكافح المجاهد باش يبدا في عمل في الوقت اللي كان فقط العمل السياسي المطالبه والتظاهر، بدا في العمل الفدائي. هنا ملي كنسمعوا ساحه حمان وفتواكي، ساحه اسماء هاد المجاهدين، راه هنا بداو هاد المجاهدين في القيام بعمليات ديال الفدائيه، وهنا انطلق جيش التحرير باش يخوض مقاومه عسكريه ضد الاحتلال او الانظمه اللي كانت كتفرض الحمايه الاسبانيه والفرنسيه. 55 غتخضع فرنسا ضغوطات ديال الحركه الوطنيه وديال الشباب المجاهد والمقاوم، غترجع محمد الخامس. في 56 غادي ياخذ المغرب الاستقلال باش بالكفاحات ديال الشباب. هنا هاد الثوره هذه ديال 20 غشت 53 وحدات ما بين الشعب المغربي والشباب المغربي والنظام العلوي، ولا كل شيء خدام في سبيل تحرير الوطن. ما بعد تحرير الوطن عرف المغرب تجاذبات، صراعات سياسيه، كانت حكومه ديال بارك البكاي ديال عبد الله ابراهيم الى اخره، هذا تاريخ. حزب الاستقلال تحمل المسؤوليه واحد اوقات معينه في تاريخ العمل السياسي المغربي. كانت حكومات اللي كانت في ذاك الوقت ما كانش رئيس حكومه، كان وزير اول، اللي كان عز الدين العراقي، كان عباس الفاسي، هادو ترأسوا حكومات او كانوا وزراء اولون بمثابه ترأسوا حكومات في هذا الوقت هذا. نهضروا على النسبه ديال العطاله، ما كانتش مرتفعه بالشكل المهول اللي عليه الان. باش ما نكذبوش على بعضياتنا، نسبة العطالة في المغرب بالنسبة للشباب خطيرة جدا. كاين المجلس الاقتصادي والاجتماعي كيقول لك بأن 3.4 مليون شاب ما عندوش هوية، ما قرا، ما عرف اش غيدير، ما تعلم حرفة. هادو سماهم المجلس الاقتصادي والاجتماعي قنابل موقوتة. وهاد القنابل الموقوتة كلش هاد الحكومات كتحمل المسؤوليه ديالها، لان الشاب اللي عنده 20 عام 30 عام 35 عام ما قرا، ما عنده افاق، ما عنده مستقبل، ما عنده عمل، اش كتستنى منه؟ الريح اللي جاي ديه. وهنا غادي نطلب منكم ترحموا على دوك الشباب ديال السبته، توقفوا ترحموا عليهم. هادو الشباب اللي كانوا ضحيه ديال هذا العمل هذا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ضالين، امين. الحمد لله. هاد الشباب هادو راه شفنا اللي كنهضر عليهم، راه شفناهم، راه بمجرد تلقوا في المواقع الالكترونيه بانه اللي دخل السبته راه غادي ياخذ الوراق، ولات جحافل ديال الناس. انا كنت حاضر في تطوان في مقاهي السربايه دي كارسون ديال الكاف، ما لقى سمحوا في الخدمه مشاو يدخلوا. هذا واقع انا شفتهم بعينيا، ماشي قال لي شي واحد. خداو سمعوا بانه راه كاين واحد الحكم صادر عن المحكمه العليا الاسبانيه، راه اللي يدخل للسبته عن طريق البحر راه غادي ياخذ الاوراق. شاف شفتوا المناظر، شفتوها في المواقع، راه داك الشيء صحيح. هنا خصنا نوقفوا ماشي نتاملوا، انه نفكروا مزيان
لبلادنا. إلا هذا الشيء استمر راه غتكون فيها كارثة للبلاد. خصنا نفكروا بأنه خصنا نلقاو حلول لهاد الشباب اللي ما قراش، خصنا نعلموا له الحرفة. اللي قرا خصنا نفكروا له كيفاش يقلب يصنع هو مشروع. دابا نقول لكم راه كاين دابا حاليا وزير الاستثمار جا هنا للدريوش وكيهضر على الاستثمار، الدعم ديال الاستثمار، ولكن الدعم ديال الاستثمار من كيعطيه؟ للي عنده فلوس. هذاك اللي عنده فلوس راه ما محتاجش الدعم، راه قادر براسو. ولكن شكون اللي محتاج الدعم؟ هذاك الشاب اللي صنع مشروع، اجتهد فيه، خدم عليه، قدم مشروع، خاصك هو اللي تقدم ليه الدعم. تقدم المشروع للجنه، درسوا مزيان، تشوف ذاك المشروع واش منتج ولا ماشي منتج، تقدم ليه الدعم وتضمن ليه الائتمان عند الابناك. اما رجل الاعمال اللي عنده الفلوس كيقدم المشروع وكتقدم له الدعم وكيمشي ياخذ الكريدي من عند البنك، هذاك راه محتاج. فين هذا الشيء؟ خاصو تامل وخاصو دراسه. انه ان الاوان، انه الحكومه المقبله ماشي بحال داك الشعارات اللي كيقول اللي سمعتو كتستاهلوا احسن. اش كتستاهلوا احسن؟ ارتفعت البطاله، زاد الغلاء، هادو هما كتستاهلوا احسن. ملي كيترتفع الثمن ديال البترول فوق اش كيديروا لنا؟ كيرفعوه في خطره واحده. داك النهار فاش كيرتفع ملي كينزل كيستنوا 15 يوم. واش يقولوا لك؟ كيقول كندعموا، فعلا كندعموا اصحاب النقل. ولكن هاد اصحاب النقل شكون هما؟ راه واحد اللي عنده كاميون ولا جوج كاميون راه ما كيتسماش نقال، راه غير كيعيش. الناس اللي عندهم 190 200 كاميون هما المستفيدين، هما اللي كيقروا الدعم ديال النقل. ملي كنمشيو للطاكسيات كذلك، واش اللي كاري الطاكسي كيستافع من الدعم؟ هو الطاكسي عندها لاكريمه كاريها السيد كيهز البلايص، الدعم شكون كياخذو؟ ما كياخذوش هذاك السيد مسكين اللي كاري الطاكسي، كياخذو مول الطاكسي كيكري وكياخذ الدعم. على من كيأثر على المواطن اللي كتزاد الفاتوره وكينقص الدخل ديال هذاك الكراي ولا داك الشيفور مسكين. اذا هنا ملي كنقولوا نوقفوا، حنا دابا حاليا في محطه ديال انتخابات تشريعيه. ملي كنقولوا انتخابات تشريعيه، الانتخابات التشريعيه هي اللي كتفرز الحكومه. النتيجه ديال الانتخابات التشريعيه ديال 23 سبتمبر 26 هي اللي غتعطي لنا شكون غيترأس الحكومه في المغرب، شكون هو الحزب ولا الاحزاب اللي غادي يتحالفوا مع الحزب اللي غيجي الاول. علاش؟ الدستور ديال المغرب كينص بانه الملك كيعين رئيس الحكومه من الحزب اللي جا الاول، ماشي بالضروره يكون هو الامين العام للحزب. اي واحد من الحزب الاول، هذه الصلاحيات ديال الملك. هذاك اللي كيعينوا الملك من الحزب اللي جا الاول كيدير تحالفات. انتم كتعرفوا في هذا الاقليم العزيز كيف تجرى الانتخابات. حنا هذا الشيء بغا نقطعوا معاه، بكم انتم بالشباب خاصنا نقطعوا معاه. كيجيو لنا وجوه ما كنعرفوهاش، ما كنسمعوش بها، الله خاصنا نتسري. انزادي الانتخاب قام من غنخ التزكيه كسي التزكيه وكشاش التزكيه الحرب التزكيات ما ينمير على صنغا الانتخابات استعمل اساليب يوم السنن. المشكل من يجا؟ المشكل ديال عدم المشاركه، المشكل ديال الشباب واحد الخريطه ديال العمل السياسي. الشباب لانه الفرص الشغل واجين شاء الى اخره مدمرين،
غاس الموقف زي العمل السياسي قاعد نشوف مي داخل شي مي داخل كي نحقهم ويا بحنا نتا يخسر الوطن يخسر الشباب خصاني وذني يتحيد بان تموا تماما بوركي تشنس الفرصه يجن يتو اذا قرب يصار يوذان ينجح السنح ما غينجح الله يعاون الاقليم واش يترفع خل الاقليم واش يتطلب خل الاقليم واش يدافع خل الاقليم نرى ما نيغون الحمد لله ما راه سميتو كاع اذا انت الفرصه هي ثانيتها يزي المون بالمناسبة ذكرى ثورة الملك بالشعب وعيد الشباب توجه خجل خطاب للشباب الإقليم أسيدي عربي إنن وتغيا خير لبرا تغيا كني ما في عندي لا أغيرو زيد الشيخ المزيان لا قاسني الشباب مرام نعزو الإقليم ونيتا يغادج فرص واعدة للتنمية ما ينغاس فرص واعدة للتنمية من غرب المتوسط قاعد ينطلق عام غادي يخدم سينطلق هذه السنة فرص الشغل والاستثمار موجودة بكثرة ما راه نفكر أن نخزع أن يخضع وغيطرف عن إقليمه باش خدم أخاز من مدارس التكوين الشباب هاد السكاع هادي وذاني غيطرف عن السلطات غيفرضوا الكوتا دي العمال ما يمكنش الميناء غاخيري غوانزان التسني وذا ما يصنوني غادي يخدم نقص خلي المغربيين مرة ولكن ما الأولوية حمد غاخيري الأولوية خصنا غاخيري التكوين إذن حمتات وغنضيعش الفرصة يا أخي ديك الشيء سيدي ربي إنه الميناء قد فعلا السياسة الدولة الملك الله ينصرو يكشن الأمر ولكن قومين الذي قال الملك تكشخ الطبيعة قال الميناء تكشخ الطبيعة مع ليك وغانخ بورموية ذانيتا غانخ البحر المتوسط تروح تلقى بورموية مع ليك وغانخ بورموية وتلقى تورود مع ليك وغانخ بورموية واسمغاربو المطار ولكن في نفس الوقت خصنا مدارس التكوين يخصنا إجن المدرسة ثاوانخ أدسني وذنغ زي أقاليم أخرى غان يخصنا إجن المدرسة المهندسين أما شدين ديال الحسيمة حما تثاوانخ التعلم دانتين الاستثمار دانتين الخدمة دا إذن ففرصة من خلالكم الحاضرين والحاضرات الوجوه الطيبة أوجه نداء يا أبناء هذا الإقليم الشرفاء الإقليم الله يخليكم حمي غاثاحن في سبتمبر يخضع ويترافع عن الإقليم والنيت ولا مليح يترافع عن الإقليم الله يعاونكم خاص نصفق معها وشكرا شكاف كنيو غاري غطس نحويجهم تينيخ ولكن قلقع عيا الحمات وريخ يولان بدات الدلن امس القد عاود ان شاء الله نشن حزب التواصل امس القد المستقبل انسوف باكثر بارك الله فيكم